راهو داير حالة. اي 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 دار لنا شقلالة. اي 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 موح الكرافاطة راهو شايع partout، غير الهداد والسنة اللي زادو ما نبوطيش عليك. اي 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 روح ربي يهديك. اي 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 يا غير الخلايع ما تطيحش علينا بروخ، دايم ابليس وانت يا escroc. موح يا موح كرافاطة، واش هاد الحالة هادي؟ موح يا موح كرافاطة، واش هاد الحالة هادي؟ خلاص هاي صح راني نستنى فيك، ما تطوليش الله يسترك، راني بلا les unités. لعزيز unité ما نصيبش عندك unité؟ ما عندكش راجل قد الراجل، ما عندكش unité. unité ما نعطيكش unité. ايه قول لي normal، ما تقوليش ما عنديش، تكذب. سمعت قلت لك بلي ما عنديش. ايه قلت لي ما عنديش، ما نمدش unité. ما نعطيكش unité. normal، لا ما تعطينيش، واش فيها كي تعطيني unité؟ تكذب هذه، علاه تزيدها؟ ها؟ علاه تزيدها؟ بصح واش فيها كي تعطيني ما unité؟ نعطيكش unité. خلو صيبش عندك unité؟ unité والو واه. دير ب les unités. ها؟ عيط حتى لواحد انا. هما يعيطوا لك. هما يعيطوني. هيا نستعرب بك، الله يحفظك، بارك الله فيك. السلام عليكم خويا عزيز، واش راك؟ الله حبيبي. ça va لاباس؟ صح لاباس، ما نصيبش عندك unité؟ ايه ودي والله غير السيد هذا طول عليا وانا ما رانيش منه. واش عندك جيزي ولا؟ هذا وين تحب هذا. رجي عطينا unité، ما عندكش؟ راجل قد الراجل ما عندكش unité؟ ها؟ ايه ما تعطينيش من بعد. والله العظيم ما تعطينيش unité، مزير نتايا. ما عندكش unité خويا؟ الله يحفظك العزيز، بارك الله فيك، معليش الله يحفظك. unité ما كاينش. صخروبيه هذه. واش jeune ما نصيبش عندك unité؟ والله ما عندي. والو راجل قد الراجل ما عندكش unité. ما عنديش. عيب. عيب، هاو عيب، هاو ماشي عيب ولا. ها والله، ها راح 10000 نفليكسي ونعيطوا للسيد. عندي وما نعطيك. ها نقول لك. هيا. خالو ما نصيبش عندك unité؟ ما عندكش. الله يبارك، هذه الحطه كاع unité ما عندكش. معليش معليش، صحتك صحتك صحتك، ربي يحفظك ان شاء الله. صحيح. محمد ما نصيبوش عندك unité؟ لا. قد من داير ما عندكش unité؟ شوف كيف داير، شوف يا ودي، روح روح. واش سيرفيتي؟ ما خص ما خصنا unité. ما عندكش unité؟ الحطه والمقنين كاع unité ما عندكش. سيبو ويعيط لي ويعيط لي. وين مجيد؟ كيف لاباس؟ الحاج ما عندكش تليفونه؟ ما عندكش تليفون؟ والو واه، ومخلينك بلا تليفون، انت ما يسحقوكش في الدار وين؟ كاين في التليفون، وانت زعما كش ما يسحقوا زيت ولا ملح ما يعيطولكش؟ ما يسحقوا والو. واه الله يبارك، راك بلا retraite ولا؟ الله يبارك، شحال راهم يعطولك la retraite؟ فوق الحانوت يا. واش راك شوية؟ والله غير الحمد لله. انتم من الجزائر؟ وكيف ما عندكمش unité؟ هيا فهمني دوكا جاكم ضيف. unité نجمه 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 نجمه. ها شوف الرجل يا وليدي ضارب حطه تاع 1200 وما عندوش unité. هاودي هذا. هاو في الحانوت تليفون انا نقرا. سمع عندك حانوت؟ الله يبارك يا خويا، عنده حانوت وما عندوش les unités، هذه اللي راني مخدوع فيها. الله هذا كريم اسيدي كاع. واش شبيبة ما نصيبش عندكم unité ولا؟ الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله. قلت لك unité، قلت لك يرزقنا ويرزقك، شوف هي نطلب انايا. هو تزعف، هو قال لي ربي يرزقنا ويرزق. عندي دراهم انايا، عندي. انا حبيت نسال. نبداو بالسلام عليكم قبل. السلام هي الاولى. نخمسوا مع الرجال ومن بعد كاساهل. دوك انت حبيت نسقسيك، لما جيش لي قلت لك عاوني ولا عندك مصروف ولا عطيني 5000، قلت لك unité، حاب يقول انا مانيش منا، راني عندكم ضيف الله يبارك. Normalement تضيفوني كيما انا نضيفكم. وحنا شغل طلبنا لك الرزق. بارك الله فيك. لا لا، الرزق عندي، الرزق عندي، ما عندكش باه تفليكسي، نعطي لخويا تفليكسي. انا نحتاج unité برك. ربي يحفظك. بارك الله. ولا لا لا الروجي normal، انتم خاوتي واي حاجة تخصكم، فطرتوا ما فطرتوش. ربي يبارك فيك. لا لا، الا ما فطرتوش نفطروكم، ولا ماشي خدامين نخدموكم، ولا ما عندكمش السكنة نعطوكم، ولا ما عندكمش الزيت نجيبو لكم. الروجي ما بان والو. يا ودي يبان ان شاء الله. واش راه خانوني لاباس؟ خاصني unité. Unité لي من بصح ماشي للحبس. لا لا، لمنه ماشي للحبس. يا لطيف، واش دخلنا في الحبس؟ يا حال التليفون هذا. يا ودي اسمع، بارك الله فيك. مش حبيت نقول خويا انت خدام ولا ماشي خدام؟ خدام. الله يبارك. ورا مشكل كاش ما نعاونوك؟ الله يحفظك. ما كاش مشكل، انا حنعيط لل maire، عندي واحد المكتوب اللي كتبو ربي باش يعطيه لنا، او ما حابش يرفد عليا، راه مخليني لهنا دوك نعيطوا له. ورا مشكل ولا ماشي خدام نشوفوا الحنوني خدمة، ما كاش مشكل كاع. انا راني من بليده ونتهلا في خويا وما يخصك والو، واي حاجة ان شاء الله راك بالاولى بدو جيزي. بصح عندي اريد هو معليش راك ماكتيفي. وين الرئيس؟ واش راك؟ Oui oui، عندك الميكرو ما يمشيش. Kit man. يا بابا عندك kit man، عندك. والله غير رفد لي دوك، على بالك يفيق لي دوك ما يعاودش يرفد واقيلا على بالك. صوتك ما سمعوش، خاطر سمعته يقول لي الو الو مانيش نسمع. Parce que ال micro ما. انت حبيت نسقسيك، انت خدام وما عندكش تليفون شباب، وانت جان الله يبارك. راني حاب نتزوج انا. تتزوج؟ ان شاء الله. ونعاون خويا. واش خاصتك؟ Chambre، costume، صباط؟ قول برك، قول ما تضحكش، راك مع اخوك. ان شاء الله راك مع اخوك وما يخصك والو، قول برك يا رجل. ديالي نعطيك ما نعطيكش ماشي لازم. صح normal، انا راني محتاج السيد نعيط له 5 دقايق. ما نعطيلكش، على بالي علاش ما نعطيلكش. علاه؟ هكذا علاه لازم نقول لك على ما نعطيلكش. صح واش فيك تعطيني unité؟ لا حول ولا قوة الا بالله، واحد راهو عيان والله ما رقد في الليل. كاع رانا عيانين وانا مانيش منان وماما تاهي تتهلا فيا، انا راني ضيف يا خويا. معليش خويا، انت ما تقدرش تضرب الضيوف. ونعرف انا بلي راك ضيف ونعرف انا راني ضيف لهنا، راني نستنى في السيد، ما عنديش les unités، ما نعرفش البلاصة. الله يحفظك، normalement ديرني على عينك وراسك، انا تجي لي انا نذبح لك خروف كاع. الله يبارك. الله يسلمك العزيز. Non ما عندكش unité، نجمه برك نجمه. الو وراك راني هنا، ورانا هنا ورانا. ما عنديش unité، انا راك في باب الواد، راك في رميله. انا في رميله. سما ما تنجمش تعاوني زعما نفليكسي ولا 10000 ولا 5000؟ هاي نقول لك الروجي والو هو. راك شاري بدون زيت الله يبارك. بدون زيت تاع المعرفة هذا. Oui تاع المعرفة. ما نصيبش عندك unité. Unité انا كنت حقا عندي unité. يا حسرة قالوا انا تعال نقول لك unité، يا ودي انا مانيش منها كاع. انا نستنى والله راني نستنى في السيد، راني مصباح وانا نستنى فيه لهنايا، او غير يتمسخر بيا، دور هاك دور هاك، وين منا عند البيوضه، عند الصاله، عند كذا، اقعد في الدرجة، اقعد في كذا. خصك واخو، خصك دراهم. لا لا ما خصنيش دراهم، خصني unité. والله انا دراهم عندي، تحب انا نعطي لك دراهم؟ الله يسترك. عندك انت دراهم؟ انت تخدم ما تخدم؟ ما خصناش، ما نقرا انا. ورا مشكل منتج ويحتاج حانا، عندك نعطيك 100000 باه تصرف. علاش تعطيني؟ وكيف تقول لي عندك دراهم؟ سما انت كطيح بيا ولا كيفاه؟ علاه؟ انا ما نعرفش، انا كان نعرف دوك نفليكسي مليون. انا les unités لا لا انت شفتني هكاك شغل زعما طيحت بيا. اي واش معناتها هذه تاع عندك الدراهم؟ ماشي موسوس، تاك شوف فيا نطلب. خويا اسمح لي. لا ما نسمحلكش، تمسخر بيا كيف نسمح لك؟ تسمح لي؟ ما نسمحلكش، انت تقول لي راك مخصوص دراهم، قلت لك اعطيني دراهم. جيت قلت لك اعطيني دراهم. حقيت حبيت ندير الخير يا اخي. حبيت تدير الخير. رجعته لي تقول شي شر. لا لا يا ودي ما نرجعهولكش الشر، انا قلت لك تحب انا نعاونك. الله يسترك، انا قلت لك الحمد لله انا كنت نعاونك، تسمى انت دوكا قلت لي نعاونك، انا دوك نتوسوس لك ونقول لك انا نطلب. ايه ها باينة. هاو كيفاه انت واش قلت لي؟ تما اللي يدير الخير دوكا في وقتنا يتما ويطلب. علاه انت موافق دير الخير؟ ندير الخير bien sûr. عطينا unité. Unité ما عنديش تليفون. انا لو كان عندي راجل قد الراجل ما عندوش تليفون ويقول لك اسمع نعطي لك ونعاونك، باش تعاوني عاطيني 100,000 روح. ها رانا flexi 100,000. هايا انت كملت راجل كمل في الرجل. هاي 100,000. ها راه 100,000، ها راه 100,000 برك، ها راه 100,000 كونك راجل برك. ايوا هذا ما كان. هذه دوك نفليكسيها. شحال ال numéro تاعك انت؟ انا؟ ايه انا ال numéro تاعي ما عنديش même pas téléphone. نشري مالا تشوف هذه 100,000. هذه 100,000 دوك انا نشري لك بها iPhone وندير لك انا تليفون. سمعت ولا ما سمعت؟ الله يسترك. لا لا انا ندير لك تليفون. علاه دير لي تليفون؟ يا خويا بارك الله فيك، صحيت على 100,000. الله يحفظك انا، صحيت خويا صح. تربح. هاي وديها ورفد عليها، راك دير لنا في التبهديل هذا قدام الناس. Oui واش الرئيس؟ يا خويا وراك راني مصباح نستنى فيك لهنا وانا ندبر في ال unité يات، ما عرفتش كاع وين نفليكسي ولا خلاصوا لي الدراهم راني كيفاه؟ هاوديها ما تتمسخرش بيا وانا هضرت لك مع السيد وجاب لك، ياك جاب لك ال contrat ولا مازال ما جابها لك؟ ياك قال لي جبتها لك ال contrat وقال لي عيط له وقال لي يعطي له الشيك، وباش يعطي لك الشيك باش تجيبوا لي تتمسخر بيا انت يا ولد. انا على بليس يا خويا. ايه وراك تا وراك. وين؟ قاعة هاني في قاعة حفلات هذه ولا ما عارف يقولوا لها. انا مقابل البحر، انا مقابل البحر. انت وراك يا ودالك تتمسخر بيا وعلاه؟ قالوا لي فرميله يا خو. دقيقة ورانا هنا وين؟ رانا في رميله كيما les arrêts. قال لك رانا في رميله كيما les arrêts تاع قاعة حفلات les bus. لي يا ودي ولا غير عيتني دور منا على la gauche. وين على la gauche؟ هاني على la نزيد ندور هكا على la gauche. وين راك؟ في البحر الداخل؟ سمك تسبتك تتمسخر بيا. دقيقة برك. كيفاه؟ يا ودي راك تلعب بيا علاه، هبط الدرجة طلع الدرجة راك تلعب بيا وعلاه. هاني رفدت يدي. وين راك انت؟ وين انت دروه وين؟ دقيقة برك دقيقة. قالوا راني فرميله اللي قاعد ليتيسيا تربح. قال لك راني فرميله في ليبيسيا ارواح ليا. تربح. انا تكوبيلو في وجهه وعلاه. يلا غالب يا ودي هذا، يا ودي هذا رانا نسالو زوج ملاير راح يعطيهم لينا. قلت انا قلت نعطي خويا، يا ودي نعطي خويا معايا ولا غير عطيت لك. شحال راك مفليكسي؟ شحال؟ شحال راك مفليكسي؟ 200,000. هاك 200,000. هاك بارك الله فيك. وين يفليكسيو منا؟ وين يفليكسيو؟ وين حل؟ هاك 50,000 حق l'unité. خلينا من دراهم وصوالح. حق l'unité تاعك. انا دراهم ما اكزيستيش معايا باش نفهم. صح حق l'unité تاعك. علاش كثر خيري وتدعي لنا؟ لا لا ما ندعيلكش انايا، لا ندعي لك. الله يربح. الله يربح تربح صحيح. وين salle des fêtes هذه؟ وراهم les arrêts هاني عند مولاتي. هاني la placette هذه ولا مشي يقولوا لها. كيفاه؟ والله غير عيتني على بالك، والله غير عيتني ال jeune مسكين، والله غير شاو يتبع فيا حتى عم بالو نسرق له التليفون كاع. وين راك؟ وين راني؟ عند كيفاه؟ وين قاعة الحفلات؟ وين؟ يا ودي والله غير عيتني قعدت، اقسم بالله غير عيتني. يا خويا يومك شكي، اسمح لي الله يستر. يا ودي والله غير اسمح، انت انسان زين وربي يحفظك ان شاء الله. وراكم شاركتوا معنا. لا لا شاركوا معنا في كاميرا مخفية غير ها هيك. ايه تبانوا في رمضان ان شاء الله، تاكلوا معنا، تاكلوا معنا البوراك يا سيدي. اسمع ارواح ونقول لك. لا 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 اعطيني البيدون تاع الزيت انا. بيدون تاع الزيت تاع مالي والله. خويا شاركت معنا في كاميرا مخفية. الله عطاني 100,000، والله عطاني 100,000 يا خويا. ماشي unité قال activé شهر كاع. قول لنا حاجة للمشاهدين الكرام. إيه؟ رمضان الكريم. ايه. قول لهم كلمة راهم يسمعوا فيك. رمضانكم ان شاء الله يجوز علينا بالصحة والهنا وصحة فطوركم وانتظرونا. ان شاء الله. انتظرونا. وتزيد دير الخير ولا ما تزيدش؟ واش خصك؟ عندي الخير. طب يا عم انا merci beaucoup. تعيش هي يا خويا، السلام عليكم. عندي unité ها والله غير عيط يا رجل. اش حبيتني نقول لك؟ جان كيما تا نقول لك ها 50,000 تقول لي ما عنديش. معليش الله يحفظك حبيبي، شرفت معنا في كاميرا خفيه. على بالي وشميتها يا خو، ان شاء الله ما ديروهاش. الله يرضى عليك. الله يحفظك. الله يرضى عليك، مانيش حايب ديرها والله يا بس قبضتك oui. ماشي بس قبضتني يا خو شغل. خلاص ماشي غير سعداء. الله يا صاحبي عليك. كي سماك الله؟ محمد. نقول لك هذه كلمة، انت ولا غير انسان vrai les hommes. الله يحفظك وربي يحفظك وصحة رمضانك. merci beaucoup. صحة حنوني تعيش صحيح. راهو داير حالة دار الناس قلالة موح كرافاطة راهو شايع برضو غير الهداد والسنة اللي زادو ما نبوطيش عليك. روح ربي يهديك يا غير الخلايع ما تطيحش علينا بروخ دايم ابليس وانت يا escroc. موح يا موح كرافاطة.